ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. فيديو النهارده بيتكلم عن حاجه كتير منكم طلبوها مني واخيرا يعني عملتها، وهي انواع الباقات اللي انا بستخدمها وايه التريكات اللي انا بعملها عشان اخلي الباقات دي شكلها طبيعي. للناس اول ما تشوفني، انا عليا بعمل فيديوهات على الفيسبوك وعلى اليوتيوب، فلو عايز تنضمي لشلتنا اعملي لايك لصفحه الفيسبوك وسبسكرايب لقناتي على اليوتيوب، ويلا بينا نبتدي. اول حاجه بالنسبه للباقات، انا بجيب الباقات دي من امازون. لينكاتهم، لينك الباقتين دول هتلاقيهم موجودين لو انت في اليوتيوب في الديسكربشن بوكس، ولو انت على الفيسبوك هتلاقيهم في الكومنت تحت الفيديو. بصي، مبدئيا انا بحب اجيب الباقات اللي هي الامبري، اللي هي بتبقى متدرجه، يعني لون اسود في حاجه تانية. ليه؟ عشان بيبقى شكلها طبيعي. لما بجيب الباقات اللي هي بتبقى درجه واحده بيبقى باين ان انا حاطه باروكه، بتبقى باينه ان هي فيك. هاتيها من اي سيلر في امازون، مش لازم السيلر اللي انا جايباه. اهم حاجه لما تيجي تعملي سيرش، يعني هي دي اسمها ويج، يعني باروكه، فاعملي مثلا امبري ويج مثلا ريد او بلوند او كده. لما بتيجي تشتري من السيلر اللي في امازون، هاتي من اي سيلر انت عايزاه، بس اهم حاجه تاخدي بالك من حاجتين: ان هو اول حاجه يكون بيع كتير، يعني ناس كتير شاريه منه. رقم 2، وده مهم جدا، ان انت تبصي على صور الكاستمرز اللي شاريين منه وهم لابسين الباروكه. اوقات حاطط لك صوره الباروكه، بس لما تلاقي صور الناس اللي شاريها منه تلاقيها مختلفه. فانت عشان تبقي متاكده مليون في الميه وما تشتريش حاجه على الفاضي، بصي على صور الستات اللي هم شاريين الباروكات دي، لقيتيها هي اوكي اعملي لها اوردر، مش هي دوري على سيلر تاني. لما بتجيبي الباروكه ازاي ان انا بخليها شكلها طبيعي؟ اول حاجه بالنسبه للباروكات، عشان تبقي فاهمه برضو ان هو في انواع كتير من الباروكات. في باروكات اللي هي الشعر الهندي او الشعر البرازيليان، ده اللي هو شعر طبيعي بجد، بيبقى مش شعر فيك زي دي مثلا او كده. دي بتبقى حلوه قوي، بس مشكلتها ان هي غاليه جدا. يعني انا فاكره ان الباروكه الواحده كانت ب 7000 جنيه قبل ما سعر الدولار يزيد، فما بالك دلوقتي بقت بكام؟ فطبعا انا مش بشتري ده، انا بشتري الباروكه اللي هو سيمانتك عادي، اللي هي شعر صناعي، بتبقى فرونت ليس، يعني بتبقى فيها مخرمه من قدام، كأن دي يعني شعرك من قدام وكده. انا بعمل كذا تركيه عشان تبان ان هي طبيعيه. اول حاجه بلبس ايس كاب مثلا فوقيها، لو انا مش عايزه اعمل حاجه فيها مثلا بلبس ايس كاب عادي وبصور، مش بيبقى باين ان هي باروكه. وده على فكره لو خدتوا بالكم هتلاقوا ان معظم فيديوهات الاجانب على النت كده، كل الاجانب مش بيبقى شعرهم ملون كده ولا حاجه، هما بيبقوا جايبين باروكات وبتلاقيهم ضاربين الايس كاب مثلا. ده رقم واحد. رقم 2، لو انا مش عايزه البس ايس كاب بعمل ايه؟ اول حاجه الشعر للاسف الباروكات دي بتبقى شعرها لامع شويه، فبتعملي ايه؟ بتروحي اي صيدليه بتجيبي من عندهم دراي شامبو وبتوشيه عليه من بعيد، بحيث ان هو يخلي الشعر لونه مط فعلا. في تكايه انا بعملها بقى لما باجي بلبسها، بعمل ايه؟ اول حاجه الباروكه دي لما باجي بلبسها بخلي يعني شويه شعر رفيعين جدا من قدام، ليه حاجات بسيطه جدا، وبلبس الباروكه وبرجع الشعر على ورا كده عادي، فبيبقى باين ان هو طبيعي. لما حد بيبص بيلاقي ان شعري من قدام شكله طبيعي. دي تركايه انا بعملها. في تركايه تانية برضو حلوه جدا بعملها مع الباروكه اللي هي الجراي دي. بعمل ايه؟ باخد شويه شعر من قدام زي ما انتم شايفين، شويه حلوين قصه مثلا او كده، وبلبس الباروكه عادي تبقى واصله لغايه هنا مثلا، وباخد الشعر ده مع شويه شعر من الباروكه برجعهم كلهم ورا وبكليبس عادي وبعملها وخلاص، فبيبقى باين من قدام انه ده شعري، يعني مفيش فيه شك، ومن هنا باين انه اسود ومتدرج، فمحدش بيشك ان دي باروكه يعني. فدي يعني التريكات اللي انا بعملها، ويا رب اكون يعني جاوبت على كل اسئلتكم. اشوفكم على خير ان شاء الله المره الجايه. وللناس اللي بتسالني عن الانستجرام بتاعي، انا الانستجرام بتاعي عاليه قوي one word. هتلاقوني كاتبه لكم الURL بتاع الانستجرام بتاعي، تقدروا تتابعوني هناك، واشوفكم على خير ان شاء الله.